صباح الخير، تصبحوا وتربحوا. السلام عليكم، نتمنى راكم بخير وعلى خير ولقاكم الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. انا الصباح جيت نشري شي حوت من المرصه وشوفوا شنو لقيت. لقيت لكم الفقراء مستفين هنايا. هانتوما اليخت ديال الناس تعاطاو موعد هنايا في هذا الميناء هذا باش يخرجوا يديروا دويره في البحر. شوفوا ما شاء الله اليخت كي دايرين، كاينين ناس جايين من la Suisse، كاينين كل الجنسيات، كاينين من الشرق، كاين كل واحد والعالم ديالو. شي حاجة ما شاء الله غزاله. ايوا الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله يا ربي. واخا انا ما عنديش مع هاد اليخت هذا والدوران في البحر، كتطلع المعدة ديالي، راكم عارفين. ايوا حبيت نشارك معكم هاد النهار هذا. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا شوفوا الله يرزقنا. الناس واقفين، الخدامة لداخل تماك، هذوك les hôtesses، كل شيء كاين تماك، كل شيء كاين، كل شيء مقابل المهمة ديالو. ايوا شاركت معكم وصافي، الله يرزقنا ويرزقكم غير الصحة والسلامة. ويلا نمشيو نشري دوك الحوت، نشوف كاين واحد مول واحد الصياد مسكين كيمشي كيخرج، اللي كيجيبها كنشريوها من عنده، وعلى حسب شنو غادي يصيد لينا اليوم غادي نشوفوا شنو نتقداو من عنده. واش المهم نشوفوا النوع ديال الحوت اللي عنده، وخليكم معايا فرجه ممتعة ونشوفوا شنو مخبي لينا هذا النهار ان شاء الله. ونخليو هاد الناس يعيشوا حياتهم، حنا الله يرزقنا غير الصحة والسلامة. نتوما شوفوا هذا عجبني بزاف. وهنايا جيت عند السيد راه جا من البحر. هانتوما هادشي اللي صيد هاد النهار، هاد النوع هذا كيشبه الطونه، غادي ندي عليه داكشي اللي قديت عليه ان شاء الله ويقدهم ليا، ونمشيو ان شاء الله نشوفوا شنو. هانتوما راني شريت هاد الحوته هادي كتشبه الطونه، غادي يقطعها ليا ونمشيو ان شاء الله. وهنايا تفاجأت انه فيه واحد السوق ديال الاشياء المستعملة. هانتوما حبيت ندير بكم دويره وحتى انا نشوف ياك ما نلقى شي كنز هنايا. كاع الناس داكشي اللي عندهم اللي ما بقاوش كيستعملوا، والحوايج اللي كباروا على ولادهم، المهم الاشياء اللي ما تلاوش بغاوها كيخرجوها هنايا، كيبيعوها بيورو، بنص يورو، داكشي على حسب الاثمنه. شوفوا حتى هذا مسكين جالس فوق الكرسي. وكاينين شي، شوفوا بحال هاد الصبيبيط هذا، والله الا باقي جديد واخا مستعمل باقي. هذا كيسميوها la brocante، ديما كيديروها نهار السبت والحد. وهنايا اليوم الحد، انا جيت نشري باش نشري الحوت، وساعة لقيتها ما كانش في خباري انه منظمين اليوم هاد السوق هذا. وقلت علاش ندير دويره ونشارك معكم تشوفوا كيفاش الناس كيفاش كيبيعوا الاشياء ديالهم. راه حتى حاجة ما جديدة هنايا، كلشي مستعمل. انا عجبتني هاد الكسيوه هادي ديال لاكوست، ولكن غالية شوية. السيدة بغات فيها 30 اورو، انا قلت لها 10 اورو ما بغاتش. ايوا المهم زوينة ديال لاكوست. شوفوا كاع اللي تخطر لكم في البال كاينه هنايا. كاينين الاشياء الحديثة، الاشياء القديمة، الالعاب ديال الوليدات، زعما المسكين لا على لا مسكين كما تنقولوا. شوفوا هاد سميتو ديال الكروشي، شوفوا هاد الصبيبيط حتى هو ما شاء الله زويون. هذا قالت لي 10 اورو، غزال عجبني والله الا عجبني. وشوفوا ما شاء الله قلت لكم كلشي كاين، كلشي كاين اللي عنده الوليدات زعما. شوفوا هذا الابريق هذا عجبني حتى هو ما شاء الله، كتحسب ليه شي 3 اورو. وكما قلت لكم كلشي موجود، اللي عنده الوليدات راه يكسيهم غير من هنا، لا غلا على مسكين كما تنقولوا، خصوصا الالعاب، الكتب. هذا ال service هذا شوفوا ما شاء الله مشلل بالنقره، هذا كطلب فيه السيدة 60 اورو. هانتوما service فيه كل شيء، معالق وكل شيء. هاد la porcelaine الايطالية، شوفوا هاد ال service هذا تا هو ديال زمان ايطالي ما شاء الله غزال. وكل شيء كل شيء كيشوفوا ما شاء الله. اللي عنده الوليدات والله هنايا يجيبهم يتقضى ليهم. والناس كتحافظ على الاشياء ديالها، ما واخا كتشري حاجة مستعملة ولكن كل شيء زوين ما شاء الله، كل شيء نقي. كاين اللي دارها حرفه دابا، كاين اللي كيشري وكيعاود البيع كيتاجر. اما هادو دابا راه غير الناس كل واحد مخرج الاشياء ديالو القديمة. وانا عزيز عليا بحال هاد الاسواق هادو. شوفوا هاد les Converse باقيين جداد، السيدة ما عمرها ما لبساتهم، كتحسب ليهم 12 اورو هانتوما، ولكن النمرة ديالهم صغيرة عليا. كلشي ما شاء الله كاين. شوفوا انا عزيز عليا هاد les services هكا anglaises، هاد ال service الانجليزي هكا عزيز عليا، انا كنحماق على هادو. واحد الوقيته شدت ليا عليهم، كفين ما شفتهم كنشري، فين ما شفتهم كنشري. ما عرفت دابا شنو غادي ندير بهم، خصني انا نديهم عاوتاني نبيعهم. وانا كنت كندور على واحد المظل ديال الثوب، دوك المظل ديال الصينية اللي كنحطوه في الشمس، ساعة ما لقيت والو. شوفوا هاد السويك هذا ديال الجلد ما شاء الله، كل شيء كاين، كل شيء. خص غير الواحد يكون عنده الخاطر ويبقى يقلب ويتاوى، لحقاش هنايا ممكن تاوى. ولا قال هاد السيدة كتبيع كل شيء، الاشياء ديالها اللي عندها هنايا وكل شيء باقي زعما نظيف. هانتوما شوفوا عندها واحد le style un peu spécial. نشوف هاد السويك هذا كي الجلد، راني قلبتو جلد 100%. شوفوا كلشي عندها نقي، المجوهرات ديالها حطاهم كلشي. ايوا نتمنى عجبكم الفيديو، نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. حبيت نشارك معكم تشوفوا الناس هنايا كيفاش كي إعادة الاستعمال الأشياء، وسبحان الله العظيم كل واحد والعادات ديالو والتقاليد ديالو، وهما كيحافظوا بزاف على الأشياء ديالهم، سواء الملابس سواء الألعاب سواء الأواني، وكيعاودوا يبيعوهم. هاد التريكو هكا بال crochet، un gilet هذا ب5 اورو، وكل شيء كاين، كل شيء كاين، كاين كاع المقاسات كاين. خص غير الواحد يتاوى ويقلب وياخذ الوقت ديالو. هانتوما شوفوا خصوصا هادشي ديال الاطفال موجود بكثرة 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 بكثره. اللي عنده الوليدات، اللي عنده شي ثلاثة ولا أربعة، يجي لهنا ويتقضى ليهم. كبير هاد السوق ما شاء الله، ماشي سوق، هو غير داروه في الشارع، نظموا لهم واحد البلاصة في هنايا في المدينة وخواو لهم واحد الشارع. هانتوما شوفوا هاد les baskets ديال ال sport ها هما، هانتوما شوفوا، والحوايج الحوايج الحوايج، هانتوما حتى هانتوما. انا ما كيعجبنيش هاد الشكل ديال الحوايج هكا حيواني شوية هكا. ايوا نتمنى استمتعتوا شوية بهاد الخريجه وشفتوا الناس كيفاش. هانتوما هادو هكا ديكور، هادشي ديال البرده، الطاقيات الروسيات ديال صحاب الثلج. حنا ما كاين عندنا ثلج هاد الساعه، تيكون غير البرد ولكن ما تيكونش الثلج. هادو غاليين، هادو غاليين، هادو كيوصلوا حتى ل 400 الاورو، ل 500 الاورو، لحقاش على حسب الماركة ديالهم وعلى حسب الا كانوا الناس اللي استعملوهم بحال في تيتانيك ولا شي حاجة هكا، يعني سافروا بهم. شوفوا هاد الدراجة هادي 45 الاورو كيف ما كتشوفوا. كما قلت لكم هادوك الباليزات، الشنطات كما تيقولوا الاخوان، هادوك شوية غاليين، مع حدهم قدام ولا كانوا ماركه، كيوصلوا حتى ل1000 اليورو حتى ل1500 على حسب. ايوا حبيت نشارك معكم وصافي. هانتوما الالعاب ديال الاطفال تا هما، هانتوما شوفوا كل شيء كاين، الواحد بلا ما يمشي يشري جديد. ونتمنى كنت خفيفة ظريفة على قلوبكم، وشكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينه، وما تنسوناش بالبصمات والاشتراك في القناة باش يوصلكم ديما الجديد. تشجعونا، واش حنا ما نستاهلوش زعما حتى حنا نوصلوا للشهره؟ ايوا حنا ما تنبغيو نتعايروا مع حد، ما تنبغيو نديروا شي حاجة اللي ماشي هي هذيك. شجعونا شجعونا، ديما كتشوفوا الزوينين وتتشوفوا، شوفوا حتى الخايبين تاع احنا دابا كتحسبونا واقيلا من الخايبين، شوفوا الخايبين. كنضحك معكم اخوتي، بالتوفيق للجميع. هادو هكا ديال الخشب زويونين عجبوني حتى هما، وفرجه ممتعة وتلاقي الخير ان شاء الله يا ربي. الى الفيديو المقبل، وخليكم تفرجوا شويه. هانتوما شوفوا هاد الماكينة حتى هي، هانتوما كلشي كاين، كلشي كاين، كلشي كاين.